دونك وصلنا دابا لينيرجي دو كوهيزيون ديال لي نوايو اولا كنسميوها لينيرجي نوكليير. nous avons signé précédemment l'existence des forces nucléaires اللي هي قلنا لا فورس نوكليير كتنقسم لجوج ديال لي فورس اللي هي اللي كتاسيري لا كوهيزيون. حيت كنعرفوا بان البروتونات كما قلت لكم البروتونات عندهم دي شارج بوزيتيف والنيوترون ما عندهمش دي شارج ولكن مجموعين. دونك لا كيسيون اللي يمكن لك تسول على راسك علاش مجموعين، حيت كنعرفوا الا كانت عندها غير لا فورس الكترومagnétique قلنا لا فورس الكترومagnétique كديبوندي اولا كترتبط بلا شارج، يعني خص ضروري تكون عندك لاطوم شارجي باش توقع لانتراكسيون، دوز اتوم شارجي باش توقع لانتراكسيون. اما الا كانت وحده شارجي وحده ماشي شارجي ما غاديش توقع لانتراكسيون. دونك شنو خصني نسيبوزي؟ دونك هنا اوتوماتيكمون اولا لوجيكمون خصك تقول بانه كاينه شي فورس وحده اخرى اللي هي اللي ريسبونسابل باش لي بروتون ولي نيوترون مجموعين في النوايو. اما الا خدمت غير لا فورس ديال كولومب اولا لا فورس الكتروستاتيك ما يمكنليش نخدمها هنايا. علاش؟ سيدا لا شارج ديالو تيغال زيرو. لو طبقتي لا غولاسيون ديال لا فورس كنعرفوا بان لا فورس كتساوي 1 sur 4 بي ابسيلون زيرو لو برودوي ديال لي شارج فوا لا ديستونس او كاري. دونك لا شارج ديال هذه تيغال زيرو، دونك كتجيك لا فورس تيغال زيرو، يعني ما كايناش فورس مي لي زاتوم مجموعين. دونك شنو يمكن لي نستنتج لوجيكمون؟ بان كاينه واحد لي فورس واحد اخرين هما اللي كيخليو لي النواه مجموعه او لا كويزيون ديال لي زاتوم. دونك بويسك عندك هاد لاتوم كويزيون، دونك الا بغيتي تفرقها خصك تعطي واحد لينيرجي باش تفرق البروتونات والنيوترونات، خصك تعطيهم واحد لينيرجي. دونك هاد لينيرجي غادي نسميها لينيرجي دو كويزيون او لينيرجي دو ليزون. Ok, donc le noyau est plus stable que ces éléments, protons et neutrons séparés lors de la formation des noyaux. Il y a donc libération d'énergie. يعني فاش كتفرق النوايو دونك كتوقع لك واحد الليبراسيون، يعني كتفرق واحد الانرجي، كتعطيك واحد الانرجي الا فرقتيهم. اينشتاين هو اول واحد غادي يحط ليا لا غولاسيون ما بين لينيرجي و لا ماس. دونك لينيرجي سو ني كون فورم دو لا ماس، يعني واحد الشكل من الاشكال ديال الكتله. بالنسبه الكتله، دونك الكتله واحد ديبا فيلوسوفيك، يعني كاين واحد الجدال فلسفي في النوسيون ديال الكتله. حيت الكتله الا بقيتي كتصغر شنو هو الكترون؟ الكترون حنا كنتخيلوه بحال شي بيه. دونك يمكن لك تطرح السؤال مناش مكون هذيك البيه؟ حنا كنعرفوا بان الالكترون اليمونتير. اوكي، دونك هنا غادي يدخلوا بزاف ديال لي تيوري. كيقول كاين واحد لي بارتيكول، كاين واحد لي تيوري اللي كيقولوا لك بان جميع الجزيئات اللي كاينه في الكون ما عندهاش كتله، يعني لا ماس ديالها تيغال زيرو. مي لانتراكسيون ديالها مع واحد البحر اللي غادي نسميوه هيكس، لو شون دو هيكس او هيكس بوسون، هو اللي كيعطيها واحد الكتله. او لانتراكسيون ما بين هذيك لا بارتيكول الا كانت لانتراكسيون بزاف مع هذاك البحر كيعطيه واحد الكتله كبيره، ولا كانت لانتراكسيون ديالها صغيره مع هذاك البحر ديال هيكس او لو شون دو هيكس كتعطينا واحد لا ماس صغيره. ولا ما كانش كاع لانتراكسيون غادي تكون لا ماس ديالها تيغال زيرو، بحال الفوتونات. الفوتونات كنسبوزو بان الفوتونات كينتقلوا في الكون وما كيانتراجيوش مع هذاك الهيكس لو شون دو هيكس. دونك نتوما تخيلوا هيكس بحال واحد الثلج. دونك هذا يحسن النظريه. دونك بحال عندك واحد الثلج وعندك جوج ديال الناس، واحد كيمشي في هذاك الثلج بواحد السكي. دونك شنو غادي يبان لك نتايا الا قلت لك غير تخيليه وواحد كيمشي على رجليه؟ هذا اللي كيمشي على رجليه كي غادي يمشي؟ غادي يمشي بشويه، يعني كيبان لك نتايا كيجيب لك الله بحال الا راه ثقيل بحال شي واحد باطوس. الا نسيتي هذا الثلج حيدتيه من دماغك، وهذا يبان لك كيمشي بشويه، يعني بحال واحد البارتيكول كتمشي بشويه، وهذا كيمشي بالزربه. دونك كنقول بان هذا نانتيراجي با، ما كايناش واحد الانتراكسيون بيناتهم ما بين هذا الثلج. علاش؟ حيت كيمشي فيه بشويه بكل سهوله. نقول بهذا عنده واحد لاماس اللي هي قليله بزاف، بحال الفوتونات كما قلت لكم ما كيشوفوش هذا لو شون هيكس بحال اللي ما كاينش، دونك كيتمشاو فيه بكل اريحيه. كنقول بان لاماس ديالهم تيغرا زيرو. بالنسبه لواحد كيمشي بالحفا وسط الثلج كيمشي بشويه ثقيل، دونك كيبان ليا بحال اللي راه ثقيل، دونك عنده اون ماس. دونك شكون اللي كيعطي له لا ماس؟ هو هذا لو شون او هذا الحقل ديال هيكس. لا ماس كما قلت لكم كون فورم ديال انرجي، يعني الا بقينا كنسكروا في الالكترون يمكن لك تقول لي بان لا ماس هي شكل من اشكال الطاقه. اوكي، دونك يعني شي حاجه اللي هي مكتوبه فيها بزاف ديال الكتوبه هاد لا نوسيون ديال لا ماس. سيت انرجي il correspond à une masse. دونك كما كتلاحظوا هنا من هذه العلاقه اصلا كتبين لي بان لا ماس او الكتله راها شكل من اشكال الطاقه، يعني كاين واحد العلاقه بين الكتله والطاقه. En d'autres termes, lors de la formation du noyau, à partir de ces éléments séparés, une partie de la masse des particules est transformée en énergie. مثلا كان عندك واحد البروتونات والنيوترونات، انت باغي تكون نواه، يعني خصك تكتب بروتون
وتزيد عليه النيوترون. اوكي دونك كي درنا عرفنا بان كاينه واحد الانرجي مثلا شديتي بروتون ونوترون مفرقين وشديتي بروتون ونوترون مجموعين. قلت لك شنو هي لا ماس، واش لا ماس ديالهم مفرقين واش كتساوي لا ماس ديالهم مجموعين؟ تقدر تقول لي وي، مي لا ريبونس الي نو. يعني الا شديتي جوج ديال لي ماس مفرقين، يعني جوج بروتون ونوترون مفرقين، ماشي بحال الا جمعتيهم بجوج، يعني كاينه واحد لا فورس بيناتهم. دونك هاد لا فورس او لينيرجي دانتيراكسيون حتى هي كتشبه الماس، حتى هي بحال الا عندك كتله زادت لك واحد الكتله. اوكي دونك عليها دونك هادشي كنعرفوه، يعني ديجا كنعرفوا هاد العلاقه هادي. دونك شنو يمكن لي نستنتج هنايا؟ بان الا كان عندك البروتون والنوترون مفرقين يعني بيناتهم شي انتراكسيون، لا ماس ديالهم ماشي بحال لا ماس الا كانوا مجموعين. يعني شكون اللي كيعطي لا ماس لهادي؟ علاش هادي مجموعين كبر هما مفرقين؟ هي هاد l'interaction c'est une force ou c'est une énergie. ok donc l'énergie هي اللي زادت لك هاد لا ماس علاش كبر من هاد. donc l'énergie c'est une masse. ok donc هادشي اللي خصكم تعقلوا عليها. l'énergie est une masse، يعني هاد l'énergie d'interaction ما بين البروتون والنوترون راه تقريبا حتى هي كتشبه الماس. يعني الا شديت بروتون ونوترون مجموعين يعني ملاصقين، يعني بغيت نعرف لا ماس ديالهم كندير لا ماس ديال البروتون بلس لا ماس ديال النوترون بلس لا ماس ديال لانتراكسيون. اوكي هذه بيان سور غادي تكون كبر من لا ماس ديال البروتون بلس لا ماس ديال النوترون مفرقين. دونك هذه مجموعين لا ماس ديال البروتون زائد لا ماس ديال النوترون بلس لا ماس ديال لانتراكسيون. حيت لانتراكسيون واخا كما قلت لكم راها انرجي، مي بهذه العلاقه ديال اينشتاين غادي تبان لي بان الانرجي حتى هي راه عندها بحال الماس. يعني الا قسمتي على السيكاري تلقاها ماس. اوكي donc la masse du noyau est toujours inférieure à la somme des masses de ses constituants. donc هذه هي الملاحظه اللي قلت لكم. الا كان عندك لاطوم مجموعه غتكون لا ماس ديالها اكثر ما هي مفرقه. donc il y a une perte de masse. donc هاد la perte de masse هي لا ديفيرونس ما بين لي زاتوم مجموعين و لي زاتوم مفرقين. اوكي دونك غادي نرمزوا لها بدلتا ام. دونك الانرجي تكون ديك الساعه هي دلتا ام فوا سي او كاري. Pour détruire le noyau, il faudra fournir une énergie équivalente. Un noyau sera deux temps plus stable que son énergie de cohésion sera grande. Donc, كل ما كانت l'énergie de cohésion كبيرة، يعني كل ما كان البروتون والنوترون ملاصقين مزيان كل ما غادي يكونوا ستابل. اما الا كانوا ملاصقينش مزيان بحال مثلا بيناتهم واحد الانتراكسيون اللي هي قليله بزاف، دونك غادي يكون بيان سور انستابل. يمكن لك تحيد هذا بكل سهوله. اما الا كانوا ملاصقين مزيان راه صعيب تحيدهم، يعني خصك تعطيهم واحد الانرجي كبيره باش تقلعهم، يعني غادي يكونوا بلو ستابل. اوكي دونك انا غير باش تفهموا لا نوسيون ديال ستابيليتي او لا ديال الاستقرار. اوكي الوحده ديال لينيرجي دو كويزيون هي اغلبيه كنخدموا بالميغا الكتروفولت، مي في بعض المرات تقدر تلقاوها بالجول. مي الميغا الكتروفولت اللي هو الوحده اللي كتعطيني واحد لي شيفر سينيفيكاتيف، اللي كتعطيني واحد الاعداد هنا معقوله. خدمت بالجول بقى نلقى واحد 10 أس ناقص 13. اوكي دونك ندوزو للكورب داستون. دونك لا كورب داستون دونك هنا كيخرجوا او مقسوم على ا على نومبر دو ماس اون فونكسيون ديال ا. فين هي ا؟ هي هذه. دونك كتلقى واحد الكورب كيشبه هكا. دونك في هاد لا زون هذه هي لا زون فين كيكون عندك ستابل، هي فاش كتكون او على ا محصوره بين 7.5 و 8.8 يعني هي الكبيره. وفاش كتهبط يعني هنا الانرجي كتكون قليله، دونك هنا كتكون انستابل. اوكي كما كتلاحظ هنا اليورانيوم راه كاين في واحد ما بين ستابل و انستابل. نفس القضيه بالنسبه للحديد خلاص راه 100% ستابل. علاش؟ حيت جاي بعيد على هاد لا ريجيون هادي. هنا فين كتبدا لانستابيليتي في هاد القنت هذا. اوكي دونك الا لقيت شي اطوم هنايا راه انستابل. La pente de la courbe d'Aston est très importante pour les ions légères de A inférieur à 15. Du côté des atomes lourds, cette pente est beaucoup douce. Les atomes de l'énergie moyenne des lésions par nucléaire faible, vont chercher à se stabiliser. يعني كيكونوا انستابل، شي حاجه انستابل ديما تقلب تستابيليزا. كدير تستابيليزا يا اما غادي تفقد شي حاجه ولا تكتسب شي حاجه. دونك هنايا غادي يوقعوا ليه جوج ديال لي بروسيسوس اولا جوج ديال الطرق باش لاطوم كتقلب على الستابيليتي ديالها. كاينه ما يسمى بلا فيزيون وكاينه ما يسمى بلا فيسيون. دونك لا فيزيون كتكون اغلبيه في لي زاتوم ليجير خفافين، ولا فيسيون كتوقع ليا في لي زاتوم اللي كيكونوا ثقالين. بيان سور اتوم ثقيله شنو خصها دير؟ خصها تنقص منها شي حاجه، يعني توقع اون فيسيون.
ولي زاتوم الخفافين باش تستابيليزا خصها تكتسب شي حاجه غادي تسمى اون فيزيون او واحد التلاحم. اوكي دونك كما كتلاحظوا على كورب ديال لا فيزيون او لا فيسيون بالنسبه لي زاتوم اللي هما عندهم الاخر ديالهم صغير صغيره غادي توقع لا فيسيون، لي زاتوم اللي عندهم لور او لا تقالين غادي توقع لا فيزيون. دونك جو بونس با غادي نحاول ما نهضرش على لا فيزيون ولا فيسيون نيوكليير، دونك هادو يعني ماشي كما قلت لكم ماشي ضروريين بزاف. لا كونكليزيون دونك هنا في الشابيتر الاول عرفنا لا ستركتور ديال لا ماتيير، عرفنا مناش كتكونوا لي زاتوم، ركزنا بزاف على النويه يعني لي بروتون لي نوترون لي زينيرجي اللي كاينه في البروتون نوترون. قلت لكم هذا الدومين ماشي ديال لاتوميستيك مي الدومين ديال النوكليير، مي واخا قلت لكم هضرت لكم عليه شي شويه. مي دابا في هاد لاتوميستيك كما قلت لكم كنركزوا بزاف على لي زيليكترون. لحد الان مازال ما هضرنا على لي زيليكترون، قلنا بان لاتوم فيها لي زيليكترون مي مازال ما هضرنا على لي زيليكترون فين كيكونوا. اوكي وشنو هما لي تيوري اللي تابعين لي زيليكترون. دونك البارتي الثانيه او الشابتر 2 غادي نهضروا غير على لي زيليكترون. دونك نتلاقاو في الشابتر 2. تشاو تشاو.